هذا المنتج من نفس فكرته انه يلصق على الجلد حق الخشم ويسحب الجلد على برا ويوسع مجرى التنفس بحيث تدخل كمية كبيرة من الأكسجين. واو، بتنحل مشاكلك بمجرد ما تركب هذه القطعة. خياشيمي اتفتحت، حس كمية هواء يدخل. كذا الواحد تنفس صح. اللي يعرف أنا أعاني من انسداد في الخشم خصوصا إذا لعبت رياض أو وقت النوم، بس هذا المنتج حل هذه المشكلة. مثل ما تشوف هنا تنفس من جهتين، أول كنت تنفس من جهة واحدة خصوصا وقت النوم، صراحة كنت أعاني بشكل كبير مرة. يا زين الراحة يا شيخ. فإذا أنت شخص رياضي أو تحب المشي أو حتى بالنوم عندك مشاكل بالخشم، المنتج هذا أنا متأكد راح يفيدك.